السلام عليكم خاوتي خواتاتي، toujours محل اثاث ثقه. عند اثاث ثقة تلقاو غير جديد. اليوم جبنا لكم chambre هاي وسميناها لوزاسيف 2. بعد ما كملنا الاولى انا عاودنا série واحدة اخرى وخدمنا لكم الزوجة. هذه لوزاسيف 2 فيها la garde-robe تاعها 2 متر 40، فيها 3 portes coulissantes، هي تركيه. la finition خاوتي ما نحكي لكمش. نبداو بالباب الاولى، بسم الله. الباب الاولى درنا لها 4 les étagères، كي يكونوا 4 les étagères نسميوهم 5 طبقات. حنا الجزائريين نحبوا دائما لي تاع. نروحوا la garde-robe تاعها، la garde-robe تاعها كانوا مثلي، درنا لها هنا côté 60. نعاودو نبنيو الباب troisième، هانيكم خاوتي ثاني 4 طاجيرات 5 طبقات. la finition خاوتي ما نحكي لكمش. و toujours عند اثاث ثقة كيما تشوفوا la garde-robe هكذا. نعاودو نحبو نبدلو ال visage، نبدلو ال visage. ها deuxième visage تاعها خاوتنا، هذيك اللي ما يعرفهاش يحسبها bois hêtre، هي bois rouge premier choix، حاجة شابه la garantie خاوتي كاينه عند اثاث ثقة. نروحو للبوك تاعها، البوك تاعها مخدوم بال anti-tache، ال encadrement تاعو كاع bois rouge. la finition كذا مثلي كيما تشوف la garde-robe تشوف البوك تاعها، والبوك تاعها هاوليكم خاوتي يخرج capitonné les quatre côtés anti-tache. ال grand dossier مخدوم كاع encadrement bois rouge، وهنايا بال anti-tache. anti-tache هذا premier choix، حاجة royale. نروحو la table de nuit تاعها خاوتي. la table de nuit تاعها درنا لها deux tiroirs، واحد زوج. la finition داخل خاوتي ما نحكيلكمش، bien propre bien fini كيما اللوح كيما الداخل. ها ال finish تاع اللوح. نزيدو نروحو la coiffeuse تاعها، la coiffeuse تاعها درنا لها فيها 3 tiroirs. هاي لكم خاوتي، هي تركيه، حاجة من نوع الرفيع. la finition خاوتي هاي لكم design واحد. ها واش تشوفي la coiffeuse، تشوفي la garde-robe، وتشوفي table de nuit. الكا تاع المراية ها لكم ثاني encadrement كاع اللوح. خاوتي خواتاتي هذا السعر تاعها درناه 10 و800 برك، وحنا toujours عند الثقة درنا لكم ثاني ال promotion. هذه ال promotion تاع jeu complet. jeu complet واش فيه؟ فيه matelas détente، sommier coffré، porte-manteau، زوج مخايل ومسند. au lieu اللي تشري تاع ب 5 ملايين عند اثاث الثقة تدي 3 ملايين برك. خاوتي خواتاتي وهذه ال chambre اللي راكم تشوفوا فيها هذه من مصدر اثاث ثقة. حنا اثاث ثقة نجيب لكم غير جديد ورزينا باش نرضوا كاع الجميع. بعد ما درنا لكم ال gold وراحت وداروا عليها الطلبيات تاعها بزاف، المشتريات تاعنا vraiment متابعين الصفحة. حنا واش درنا؟ بعد ما بعناها من جهة واحدة اخرى عاودنا زدنا شريناها وبعناها للمشتري تاعنا بالسعر اللي درناه حنايا، malgré tout زدنا زيادة بصح المشتري تاعنا يروح راضي من عند اثاث ثقة. اثاث ثقة حنا رانا في خدمتكم. وهذه ال chambre خاوتي خواتاتي حلوة بزاف، كيما نقولوا simple et bon ما تتملش. la garantie عند اثاث ثقة كاينه، هو انا ماذا بيا تزيدوا تجوا عندنا وتشوفوا. والحمد لله الجميع اللي دخل عند اثاث ثقة خرج منا فرحان. واش نقول لكم خاوتي، ورانا معروفين على 48 ولاية. واش نقول لكم خاوتي خواتاتي، ارواحوا لعندنا ما تندموش ان شاء الله. ال chambre اللي تشوفوها عند اثاث ثقة، النهار اللي تشوفوها عندنا ونخرجوا عندكم لدياركم تفرحوا انتم ونفرحوا حنايا. واش نقول لكم، تابعونا في الصفحة في اليوتيوب، حنا عندنا غير جديد. سلام.